70 سنة، 70 سنة صار عمري او خيو، ولهلا ما حديت على طارة ماتور. اشو قيمة طارة الماتور؟ لحد هلا مو ماتور كامل، طارة ماتور. ها يعني انا احسن؟ صار طبقت ال 55 من عمري، ما عندي بيلي الدولاب ولا الموتور. ايه يعني هلا او خيو اشو الحل؟ الحل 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 انه نتشارك، نحط مصرياتي على مصرياتك ونشتري موتور، كل واحد ياخذ دور. بحد انت عبقري، عبقري علينا الجيري، منين جايب هالزكا كلياته؟ ايه بس قلتك ايش قد حق الماتور؟ ايش قد ندفع حقه؟ يعني كترت 100 دولار. ايه كويتي، انا معي 50 وانا معي 50. ايه كويس، معناتها قوم لحتى نروح نجيب واحد. حجي انا بعطيك انظف قطعه بالسوق، انظف من هيك ما بتلاقي. عطيت بالك؟ اشو عم تفحص هيك؟ اشو عم تفحص يا حجي؟ اشو عم بفحص؟ عم شوف الشاسياتات هذا، شاسياتات وخمياتات. يا حجي قوم اشو عم تفحص؟ بعطيك انا قطعه انظف منها بالسوق ما في، تفرج عليها. يا اخي ايه ايه ايه، اشو بدك تملغنا انت؟ انظف من هيك ما في يا حجي، انظف من هيك ما في بالسوق كلياته. حاطط دم قلبي حق هالماتور، ولما انا متشاركين اه خيو ما بنقدر نشتري لا ماتور ولا بطيخ، بدك تبلفنا بألف سيلفي، بدنا نتفحص الماتور. اشو القصة يعني؟ لك حجي ايش عم تسولف؟ انا بعطيك انظف موتور بالسوق كلياته، انظف من هيك ما بتلاقي، وحقه 100 دولار. اشو 100 دولار؟ تعال حجي تعال يا حجي، اشو 100 دولار؟ نحن كل اللي معنا 100 دولار، اذا اشتريناه 100 دولار حق بنزين ما بيضل معنا. ايه والله عن صحيح، حق بنزين ما بيضل معنا. روح لك لك روح. خيو يا ابن اخوي، هالماتور من الاخير ب 90 دولار، عرفت؟ ب 90 دولار، بعت ولا ما بعت؟ اشو؟ ايش عم تسولف يا حجي؟ ايش 90 ما 90 ما بتوفي، الله يبعث لكم. انه شباك الدنيا فيها اخذ وعطا، الموتور بده كرسي. لك ايش كرسي ما كرسي؟ الكرسي ما بتعيب، وانا صار لي سنين عم بركب على المدنية. يعني هذا هو اخر حكي عندك اخيو؟ ما بتنزل ولا ورقة؟ لك حجي ايش عم تسولف؟ لا قرش ولا ورقة، واقل من هيك ما ببيعوا، اقل من 100 دولار ما ببيعوا، الله يبعث لك. خيو تعال اقول لك، خيو هالموتور مبين عليه نظيف، على موجب مو متشبث فيه، معناها الموتور بيسوى، خلينا ناخذوه بعيننا الله حق البنزين. والله وانا عم بقول هالحكي كمان، خلينا ناخذه ونتكل على الله. تعوا خيو يا ابن اخوي التاجر، عم بقول اشترينا الماتور. ها هذا الحكي بينسمع يا حجي، انا بعطيك موتور ذهب، ايدك على 100 دولار. هات هات خمسينتك، هات خمسينتك، ابها ابها، هات خمسينتك. زيكو ابن اخوي، هاي 100 دولار. الله يهنيكم يا حجي، بس ترى عبولو بنزين ما في ولا لحسة. شرفك ما في ولا نقطة بنزين؟ نعم على هالحكي، بيعيننا الله بدنا نكفشه. بدنا نكفشه نكفشه، ايش بدنا نسوي؟ بدنا ندفش، انت جيب العصاية تفش من ورا، انا بتفش من قدام، روح روح. فوش يا زلمة، عم تفشوا انا يا حولي. اي موتور واشتريناه خيو، بس مو هون السويب، السويب عشو بدنا نسميه؟ أنا برأيي نسميه عين الحسود فيها عود يا حلاوة. إيه يا زلمة على هالاسم المايع، عين حسود حلاوة يا زلمة. الواحد بيسميه أخيو مثلا لا تسألني من وين وين اشتريناه بطلوع العين. والله هلا بربك هذا اسم عين الحسود، يعني بدنا نشك هالعود بعين اللي بده يحسدنا. لك وتشك لك وتشك لتروح تعورنا يخبد يوروب. خيو انا هالاسم تاعك ما عجبني، انا بدي اسم ينطبق على مزاجي. والله وانا اسمك ما عجبني، وانا بدي اسم ينطبق على مزاجي. والله انت ومزاجك، انا بيهمني مزاجك. وانا ما بيهمني مزاجك. لك علي الدير علي الثلاثة قم بحرقه. ها وانا بحرقه. شاطر تحرقه شاطر، لك ما في اشطر منك. طلعت روحنا لحتى اشتريناه، طلعت عيوننا، شفت انه اسم اخيو. لا تسالني من وين وين اشتريناه، بطلوع العين اضبط اسم عليه. عين الحسود ما بيتسمى غير عين الحسود. بدك عودة. لا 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 يا حجي، ليش عم تقاتلوا؟ ليش عم تقاتلوا؟ ليش صوتكم طالعه؟ مختلفين على تسمية الماتور، هو بده يسمي اسم وانا بدي اسمي اسم اخيو، وانا اسمه ما عم يعجبني. لك يا حجي والله مشكلتكم بسيطة، بنختار اسم يكون هيك حل وسطي بين اسمك وبين اسمه وبنحط لكم اياه. والله هي فكرة كويسة، فكرة كويسة لما هي كويسة، عشان ما نضل متذبحين مع بعضنا. حلو على حكي، معناته راح نسميكم هالمحروس اسم سايح وكل شيء رايح. ايش رايكم بهالاسم؟ لا ولو وما لقيت اميع من هالاسم. قال سايح كل شيء مريح ما بعرف شو، على شكل هدول العجين الصايعين اخيو اللي بيسببوا المواتير. لا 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 عمي، ما بيناسبنا هالاسم ولا باي شكل من الاشكال. ايش شايفنا عجيان ملقونين؟ لا عمي والله حيرتوني، ايش بدي الاقي لكم اسم؟ ايش بدي الاقي لكم اسم؟ اشو لقيته؟ هذا الزمان سوف يمضي، الخط العريض. يا سيدي هالاسم حلو، عاجبك من حكي؟ حلو حلو. هذا عشان اسمه سالفة يمضي. حلو حلو، يمضي يمضي. يمضي. ايه حلو هذا الحكي، معناته بتسموا هذا الاسم وما ضل عندكم خلاف ان شاء الله. السلام عليكم. هالحكي من ضمينه ويستحق حلوين وخيو تشكر تيك تذوقهم، عرفت؟ خيو تشكر. ايه بس عصير اشو؟ اشو؟ ما اتفقنا اخيو مين اللي بده ياخذ الماتور اول دور؟ اخيو بس كونه انا اكبر منك سنتين اخيو انا بدي اخذه اول. والله لا انا اول، واذا انت اكبر مني بالعمر. يا سيدي علي المخلوطه، ما حدا بياخذ الماتور اول غير انا. ما حدا بياخذه غير انا. لا والله فشرت في عيونك التنتين. انا بدي اخذه اول واحد. انا باخذه. انا باخذ دور وبعطيك دور. فشرت. لا انتوا اساسا الشريك مخسر. والله لك ما بكيفك. ما اتفقنا هيك يا سيدي. انا بالاساس كان قلبي قيمطني من هالشراكي، انت واحد ما بتتشارك. انا بدي اخذ الموتور اولا، فانا بدي اخذه اولا. تاخذ هوا، ما حدا بيركبه قبلي. علي المنقليطه ما حدا بيركب عليها قبلي. والله ما حدا بيركبه قبلي. والله فشرت في عيونك. ما اتفقنا هيك يا حدا. فشرت في سرميتك. بلا خلص ما بلا بدك بشكي تقم علاقك وبالناقص من هيك شراكي. انا بدي افك الشراكي. اعطيني 50 دولار. انت شريك، انت شريك مخسر اساسا. اعطيني 50 لو خذ الماتور، يلا هات 50 تي. لا انت اعطيني 50 دولار وخذ الموتور، من وين بدي اجيب لك مصاري؟ انا كل شيء حطيته. ولا انا معي 50 وكل شيء معي حطيته بالماتور. خيو قوم لحتى نبيع واخلص من وجهك يا وجه النحس، لك جهنم. قوم روح روح روح. يا بن اخوي بدنا نبيع الماتور. لك هدي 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 يخرب ديارك، ما بتعرف ما في فرين كمان يخرب ديارك، كنت قتلتنا. لك انا اساسا جحش وقت اللي شاركتك، الله لا يوفقك، خرب ديارك. دشوا دشوا الموتور، جلس حجي جلسوا. خرب دياري انت. خير خير حجي، شباكو ايش لازمكم؟ بدي فك هالشراكه المعتي بيني وبين هالمعت المخروب ديار اخيو، وبدنا نبيع هالماتور. ايش قد بصير معك هالماتور اخيو؟ اها، من وين جايب لها القرقوعه وجاي عم ترقد فيها لعندي؟ هي القرقوعه ما بتسوى شيء. ولك اسمع على هالحكي، قال من وين جايبين هالقرقوعه؟ يخرب ديارك صرنا امبارح جينا جبناها من عندك، اشتريناها من عندك. عم بقول لك حجي هي ما بتسوى ما بتسوى، ايش قد طالبين فيها يعني؟ لو ما بتسوى يا رجال، امبارح اخذناها من عندك 100 دولار وبدنا حقها 100 دولار. ايه بدنا حقها 100 دولار، اخيو ما بتنجرح، بدي فض هالشراكه مع هالمهبول. اشو حجي كانوا صاير معكم مشكلة بموضوع الشراكة؟ حجي الميتور اكثر من 50 دولار ما بدفع، ماك شايفه هريان وما بيسوى؟ واشو اشتغلنا ولك ابن اخوي لحتى نخسر 50 دولار؟ نحن اخذنا على اساس نشتغل فيه ونروح يا اخوي بندور بعد نشتغل بعد نقوم نخسر، كله من وجهك يا وجه النحس. انت كله من وجهك انت. قال انت شريك، لك اشو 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 بتدخل في هالموتور؟ اشو بتدخل في هالموتور؟ حجي الميتور ب 50 دولار، ما بدفع ليرة فوق ال 50 دولار. ايوه اتكلنا على الله، اتكلنا على الله، هات 50 دولار هات. ناقص منك. يلا. لكن المهم اخلص من وجوه هالغراب من يوم شاركتوا انا خسارات، هات 50 دولار هات. واهلا وسهلا بالحجي، وهاي 50 دولار، حاسس حالي جاي على حالي شوي. لكن روح هيك جاي على حالك ما جاي على حالك، روح خلصوني من هالسيلفي. يا وين رايح يا نصاب؟ تعال اعطيني حصتي، بيطلع لي معك 25 دولار، بحياتي ما بشارك حدا. انا بغيت. تعال هون، تعال. الو هو هو thank you yes no.